اللي بتنقضى شغلته كفيلة يدفعها وده. يا طيب طيب، كل الأحوال أنا صرت فاضي. هلا بشوف المعلم شو بشاور علي وبخبره. أم طليل وهدى بأمانتكم. أقول يا رب. سلم ايديك، عذبتي حالك. ولو اهلا وسهلا. شو بتكوني لهم يا بنتي؟ انا قرايبتهم. حضرتك ابو طلال ما؟ ايه نعم. الشايب. شايب. وين هالغيبة يا أبو طلال؟ أهلين يا ست الكل. أبو طلال؟ الحمد لله على سلامتك يا أبو طلال. لك بالنا كان عندها. طمني عنك يا أبو علي. إذا أنتم بخير نحن بألف خير. وين العيلة؟ ليش ما جبتهم معك؟